السلام عليكم متتبعين مشكور، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. كما كتشوفوا هذه خدمة د الراندا والزواق ب les brides وفيه غصينات ديال الرباطي. هاد الزويقات اللي مع الجناب الاهرامات، ودرت له الضرس المغلف كما كتشوفوا، الضرس المغلف على برا، ودرت له هاد الشميشات في الوسط ديال الزواقه. وبغيت نشارك معكم هاد القميص تشوفوا كيفاش جا، ولا عنيق فيه هاد الدريس المغلف ديال واحد شويكات، ودرت له واحد الصديفه نتوما كما كتشوفوا باش كيتشدوا يتحل في العنق. الخدمة جات تبارك الله رائعه، غير هو الضو جا ما عطيش حقه، جا الضو شوية مظلم فيه حيت هو بيض، ومع الضو بيض ما جاش التصوير مزيان. كما كتشوفوا الخدمة تبارك الله ما نحتاجش نقول لكم رائعة، والهبيطه على جوج غريزات وبصحه مولاتو. كنتمنى تلبسوا بالصحة والسلامة وطول العمر. كما كتشوفوا ها نتوما ما كانش عندي الوقت باش ننزل لكم الخدمة، شحال هذه ما نزلت لكم الفيديوهات. كنعتذر لكم الاخوات اللي كيتسولوا فيا، شكرا لكم بزاف بزاف على خطيكم. كما كتشوفوا هادو هما الكميمات فيهم الضرس المغلف ديال الجوج، ودرتو على برا من الراندا في الهبطه نص طوق لفي، حتى هو درت له المغلف من الجناب، ودرتهم في الكميمات داك المغلف. كما كتشوفوا هذه هي التصويره ديالو كلها باش يجي باين لكم. نحاول نقرب لكم الخدمة. تبارك الله عليكم والسلام عليكم، ما تنساوش تبارطاجيو.